معكم حسام سيارة. عشان أول فيديو لي بالقناة كيف تركب مود شادرز. أول شي طبعا الإنترنت راح يكون في رابط الوصف، تدخل عليه بوديك هون، تكبس عليه هون، بعدين بنزل شي هون، بس ينزل برجعلكم. بعد ما ينزل هينزل تروح على المتجر بلاي، تحط هون تكتب برنامج فك الضغط. برنامج فك الضغط تنزل تلاقي هذا البرنامج، تكبس عليه، تحط تثبيت، تحط قبول، بنزل وبرجعلكم. بعد ما ينزل يا شباب، بعد ما ينزل تخش عليه، بعد ما ينزل تطلع فوق برنامج. هذه ما تقيمها تاعت الشهادات، ما تنزلها وما تجيها تجيك. أنا هذه وهذه انت تحط، يوم تقبل منزلها بيجيك هاي، يوم ما تقبل منزلها ما بيجيك. هيك لازم تضغط بيجيك هيك وهيك، تضغط على هاي، تحط موافق، دخلك هون. تدخل يا شباب إعلانات، تسوي هيك، تحط استخراج موافق. بعد ما ينزل، تطلع من البرنامج، ترجع تخش، تطلع من البرنامج وترجع تخش. تحط تمكين الآن، تحط التخزين الداخلي، تلاقي كلمة داونلود، تحط عليها، تحط على كلمة داونلود، تقبل منزل هيوتا. هون هي هون تسوي له هيك، تحط له نسخ، تطلع تخش على جيمز، تحط ريسورس باكس، لصق هيك، تطلع من البرنامج، تخش ماينكرافت، تخش ماينكرافت لأي إصدار طبعا. تيها تحط هاي، تسوي علم، هذا شهد بس عندك من الأول. بعدين بيجيك بعد ما تسوي تحط عليه، تحط له زائد. بعد ما تسوي هيك تدخل على العالم، حاجات شادر خرافي يا شباب. لاحظوا
شي خرافي يا شباب، شي مستقبل خرافي واو شادرز واو جميل طلعها الشمس تقريبا. لاحظوا شادرز خرافي بمعنى الكلمة. كنا معكم